استعرضنا الظروف الراهنة والأوضاع السائدة على العالم كله، ولا سيما على هذه الأرض الهندية التي تسمى بصفة الجمهورية. وجدنا هذه الأوضاع ووجدنا هذه الظروف والأجواء والبيئات مضطربة مملوءة بالفساد والطغيان والظلم والاستعراضات الهائلة والطغيان ضد الإسلام والمسلمين، والذين يمد له أي صلة بالله للرسول صلى الله عليه وسلم. ولا شك يا أيها الطلبة ويا أيها المسلمون إن الله سبحانه وتعالى فوض إلينا هذه المسؤولية الهامة المهمة إلى كل فرد وإلى كل بشر. ولا شك هذه المسؤولية قام بها كل من كان يؤمن بالله سبحانه وتعالى وبرسوله، وإنه ابتلي بابتلاءات مختلفة واختبارات شديدة، وإنهم صبروا وصبروا كالجبال. ونحن أيها الإخوان نواجه في الأيام الأخيرة مثل هذه المشكلات التي كانت توجد في عصر النبي صلى الله عليه وسلم، حينما كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالمسؤولية الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. إنهم واجهوا كثيرا من المشكلات وكثيرا من البلايا وكثيرا من المؤامرات الشديدة من قبل المشركين والكفار واليهود، وإنهم صبروا على تلك المشكلات والبلايا حينما كانوا في أرض مكة. وإنكم تعلمون حينما حوصر النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة كلهم في غزوة الأحزاب كما أشار إليه القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا متى نصر الله، متى نصر الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم، وقال أبو بكر وقال عمر وقال عثمان وقال علي وقال الصحابة كلهم: متى نصر الله، متى نصر الله. فقال الله سبحانه وتعالى: ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. أيها الطلبة، لا شك إنهم قاموا بالمسؤوليات بالوظائف التي ألقيت على كواهلهم. وفي الأيام الأخيرة على كل فرد، على كل طالب، على كل متعلم، على كل مؤمن، على كل مؤمنة، على كل من يؤمن بالله سبحانه وتعالى هذه المسؤولية التي ألقاها النبي صلى الله عليه وسلم على كواهلنا، أن نقوم بها، أن نتوجه إليها، أن نبالي بها، وأن نحتفل بها، ونبذل كل مجهودات في سبيلها. وإن نواجه البلايا والمشكلات والمكائد والمؤامرات والدسائس الشيطانية
بالنسبة لأعضاء الإسلام علينا أن نقوم. ولا شك يا أيها الطلبة إن الذين يقومون بهذه المسؤولية إنهم يدخلون وراء السجن، كما إنكم سمعتم قبل يومين أن الداعية الكبير فضيلة الأستاذ كريم الصديق إنه قد أخل بدون أي جرم وراء السجن، لأنه يقوم بهذه المسؤولية، بهذه الوظيفة التي ألقاها الله سبحانه وتعالى عليه وعلى كل فرد. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولا شك إن هدف هذه المنظمات الشريرة، هذه المنظمات المتطرفة، هذه المنظمات العنيفة، هدفها إدخال الرعب، إدخال الجبن، إدخال الخوف في قلوب المسلمين وفي قلوب الدعاة وفي قلوب العلماء وفي قلوب الذين يقومون بهذه المسؤولية. فيا أيها الناس، فيا أيها الطلبة، إن شاء الله إننا نأخذ من الله سبحانه وتعالى أن نصبر على كل أذية، أن نصبر على كل بلية، أن نصبر على كل شديدة التي تقدم من هؤلاء الخبائث ومن هؤلاء الأعداء. إن شاء الله سنصبر ونقوم بالله سبحانه وتعالى ونقوم بنشر الدعوة الإسلامية، لأن الله سبحانه وتعالى بعثنا واختارنا واصطفانا للقيام بهذه المسؤولية الهامة